وصل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي جعل الله سبحانه وتعالى حبه يعين على بر الأم والوالد. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي جعل الله سبحانه وتعالى حبه ذروة النجاة. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي جعل الله سبحانه وتعالى حبه سنام الخيرات والبركات. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي جعل الله سبحانه وتعالى حبه أصلح المصالح. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي جعل الله حبه أولى ما يعتقده المرء الصالح. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي جعل الله سبحانه وتعالى حبه يجلو صدأ القلوب. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي جعل الله حبه أمتع ما تدرع به متدرع. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي جعل الله حبه أسرع رافع للنوائب من سهام المصائب. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي جعل الله سبحانه وتعالى حبه حماية ووقايا. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي من أحب ملته وشريعته جبر الله مصيبته. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي من أحب أن يتقبل الله ثيابه فليقرع بابه.
اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي جعل الله حبه ينور الصدور. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي جعل الله حبه يوفر الأجور. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي جعل الله سبحانه وتعالى حبه عين النجاة من النار. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي جعل الله سبحانه وتعالى حبه يرفع الدرجات. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي جعل الله سبحانه وتعالى حبه يضاعف الحسنات والمثوبات. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي جعل الله سبحانه وتعالى حبه ينور القلوب. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي جعل الله سبحانه وتعالى حبه أعلى المقامات. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي جعل الله حبه أقرب القربات وأسعد السعادات. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي من أحبه بالتحقيق كان الله عنده عند الشدائد والضيق. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي من أحبه واقتفاه جعل الله منكرا ونكيرا يؤانسانه ولا يروعاه. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي من أحبه محبة ظاهرة أمنه الله في الدنيا والآخرة.
اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي من أحبه من الأنام كان جوازه للصراط على جناح جبريل عليه السلام اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي من أحب ذاته السنية سعد السعادة الأبدية اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي من أحب وجهه الكريم كان معه في جنات النعيم اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي من أكثر ذكره عند النوائب هانت عليه المصائب اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي من أكثر ذكره عند الذكر والدعاء قبل منهما جميعا اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي من أكثر ذكره بما هو أهله أظله الله في ظل يوم لا ظل إلا ظله اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي من أكثر ذكره عند السفر حفظ في سفره وانتصار اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي من أكثر ذكره عند أذانه كان في حرز الله وأمانه اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي من حبر مدحه وحسنه محى الله عنه ذنوبه ثم ذنوب 80 سنة اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي من رفع بالصلاة عليه الصوت هانت عليه سكرات الموت اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد
الذي من رفع صوته بالصلاة عليه في المجالس لم يزل عليه من الله حريص. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي ما ذكره أحد من المخلوقات إلا ذكرته ملائكة السبع سماوات. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي عرف الله ملائكته الكرام لديه براحته برائحة المجلس الذي يذكر فيه أو يصلى عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومجد ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم فكما أمرتنا بالصلاة عليه بلغ صلاتنا وسلامنا إليه. اللهم احشرنا في زمرته. اللهم اجعلنا ممن فاز بشفاعته واعتمر بشريعته واهتدى بسنته واقتدى بصحابته. اللهم أورضنا حوضه. اللهم أرنا وجهه. اللهم لا تحرمنا شفاعته. اللهم اجمع بيننا وبينه في مستقر الرحمة والرضوان في دار السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشرح بالصلاة عليه صدورنا ويسر بها أمورنا وفرج بها همومنا واكشف بها غمومنا وأصلح بها أحوالنا وبلغ بها آمالنا وتقبل بها توبتنا وانصر بها حجتنا وارحم بها غربتنا وآنس بها وحشتنا وطهر بها ألسنتنا واجعلها نورا بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا أولئك رفيقا. اللهم يا الله نسألك يا الله ندعوك يا الله بأن تتقبل منا وتستجيب دعاءنا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. بدأت بحمد الله حمدا مكملا كما جاء في القرآن بالحق منزلا يكرره في البدء والختم من تلا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين.
بدأت ببسم الله والحمد أولا على نعم لم تحص فيما تنزلا هو الله ربي قد هداني بفضله وأثني عليه والثنى محض حقه فما حادث فان يقوم بشكره اللهم صل وسلم وبارك عليه فمنها ثناء للإله بنفسه على نفسه إذ ليس يحصيه من تلا نبي الهدى فوق الأنام مقامه وصلى عليه ربنا وأنامه ففرض علينا حبه واحترامه لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين ومنها صلاة الله ثم سلامه على المصطفى سر الوجود مكملا لقد فاز عبد اتقى الله ربه وفي جوف ليل قام يطلب قربه ولازم قرآنا وكرر ذكره لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين ومنها إذا حل امرأ ما أهمه تلاوة أسماء الإله إذا خلا وقم لدعاء تجعل العرش قبلة وقل يا إلهي بالتضرع خفية عساك تنال الفوز منه ورأفة لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين فنسألك اللهم أمنا ورحمة وعفوا جميلا دائما متقبلا أغث يا إلهي من إليك تقبلا وبالمصطفى خير الأنام توسلا أقول صريحا راجيا متوكلا لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين من الله نرجو أمل قلبي توجلا فبالأمن يا رحمن لا تبقي موجلا فربي رحمن رحيم لشدتنا هو الله يكفينا ويكشف كربتنا مجيب دعاءنا مصلح لنا حالاتنا لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين وقل يا رحيما راحما وكن يا رحيما راحما ضعف قوتنا ويا مالكا كلنا نصيرا وموئلا وسلم لنفسنا يا سلام وزكها فأنت إله الخلق مالك أمرها إلى حضرة القرب يا رب رقها لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ويا رب يا قدوس كلنا منزها وللشر سلما يا سلام مبدلا بعلمك يا علام كلنا معلما إلى عمل الطاعات كلنا مقدما وزدنا يقينا شاهدا متكلما لا إله إلا أنت سبحانك
إنا كنا من الظالمين. ويا مؤمنا هب لنا أمانا مسلما وسترا عميما يا مهيمن مسبلا. فيا شاهدا ما زال قط ولم يزل حفيظا على ما نحن فيه من العمل. عزيز فامنعنا من المكر والحين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. أزل يا عزيز الذل عنا فلم نزل بعزك يا جبار مكفا مجملا. فإنك يا جبار كاف وناصر لعبيدك إذ نادوك يا من يدبر. فيا خالقي أنت المريد وقادر. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. بعزك قدرنا يا معز معزز مذل فكن للظالمين مذللا. وما زلت للمضطر في الكرب منقذا وتنجيه مما تاب من شدة الأذى. وما زال أمر أن تقاضيه نافذا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لطيف بحالنا راحم لشكيتنا خبير بضعفنا إن تضايقنا حللا. وإن كنا عبيدا للذنوب يكثر فحبنا ومدحنا للنبي يكفر. وربي عفو زلة العبد يغفر. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. حفيظ لروحنا لا يؤودك حفظها. مقيت فكن للقوت يا رب مرسلا. وأنت حفيظ بالرعاية فاكفنا. ومن كل داء يا إلهي فعافنا. ومن كل ما نخشاه يا رب نجنا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. دعوت مجيبا آمرا متقبلا. كثير العطايا واسع الجود مجزلا. ولا زلت ربي في الأمور معاونا. ومن كل داء نشتكيه تداونا. ومن كيد أعدائنا بحفظك راعنا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وأنت حكيم يا إلهي فعافنا. ودود فكن للود في القلب منزلا. ويا خالقا كل البرية قد برى. وعن كنهه عقل الحق عقل الخلائق حيرا. وعن كنهه عقل الخلائق حيرا. ويا من يرى الأبصار من لم يكن يرى. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. متين فمتن قوتنا وتولنا. فمن يا ولي منك أولاك بالولاد.
إلهي كريم لم يزل لنا موصلا، لا وسع نعماه جوادا ومجزلا، رحيما بمن نادى مجيبا ومقبلا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. حمدت حميدا لم يزل متفضلا، ومحسي لمن عادى مبيدا ومخذلا، ويا عدل للمظلوم تنصر مقسطا، ومن عدله قبض ومن فضله عطاء، ويا كاشفا للمشكلات وللغطاء. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. بدأت بجود منك يا مبدي العطاء، وأنت معيد كلما فاته خلا، ونفسنا اجعلها إلهي كريمة وراضية ما ترتضى مطمئنة، وتحفظ لنا عقلا وروحا زكية. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ويا واحدا ما لنا سواك مفرج، ويا صمد فرد وقل همكما إن جلا، أيا رب فارزقنا غنى وتجملا، وزدنا إلهي نعمة وتفضلا، بفضلك هب لنا عفة وتوكلا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وكن بنا رؤوفا يا رؤوف ومسعفا، ولا زلت لنا يا مالك الملك مفرجا، ويا مالكا للملك زدنا هداية ورزقا وعزا دائما ورعاية، وعفوا وقربا والرضا وولاية. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وأفرغ علينا يا ذا الجلال جلالة، فجودك بالإكرام لا زال مهطلا، أيا رب فاغفر لنا بفضلك حوبتنا، فإنك تشفينا وتعلم علتنا، وتصلح أحوالنا وتنجح حاجاتنا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ويا مقسط ثبت على القسط نيتنا، ويا جامع اجمع لنا رضا سائر الملا، غنيا بنا فقر بفضلك أغننا، واختم حياتنا يا إلهي مؤمنا، لتحشرنا يوم القيامة آمنا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. غني فوار فقر عنا بالغنى، ومغن فأعذب لنا القناعة منهلا، وكن لنا يا إلهي في الأمور معاونا، ومن كل داء نشتكيه فداونا، ومن فتنة الدارين يا رب نجنا. لا إله
ربك إنا كنا من الظالمين. ويا مانع امنعنا عن السوء واحمنا ويا ضار كل الحاسدين منكنا إلى حضرة التقريب يا رب رقنا ومن حوض خير الأنبياء فاسقنا وزك إلهي ظاهرنا وبواطننا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ويا نافع انفعنا بعلمك واهدنا ويا نور كل النور في القلب مشعلا تدافع عنا ربك رب كل مضارع وتجلب لنا مولانا كل منافع وتصرف عنا شر كل منازع. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وأبق الهدى في القلب يا باقيا لعلم النبي يا وارثا لنا موصلا وعم بخير يا إلهي محارمنا بفضلك فاغفر لنا كل ذنوبنا وتصرف عنا شر كل مصارمنا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. على الرشد يا رشيد ثبت عزائمنا على الصبر هب لنا يا صبور التجملا بأسمائك الحسنى امنحنا بمسندنا بقدر رسول الله أفضل مرشدي. سألتك يا سألتك ما أرجوه من نيل مقصدي. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بأسمائك الحسنى دعوتك سيدي وجئت بها يا خالقي متوسلا وجد لنا بما أعددته من أجر حفظها معينا بإكمال لتخميص نظمها وقدس لأسرارنا بأنوارك سرها لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ومبتهلا ربي إليك بفضلها ونرجو بها كل المراد مؤملا وعرف شذاها في البرية فائح وحنوهن سلاح من تلاهن سالح بأياتها ندعوك فالكل صالح. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وباسم حوى أعدادها وهو مانح فكن مانحا لنا سر أسرارها العلا لكي يستنير القلب منا بنورها ويطلع بدر من سماء سطورها وترفع قدرنا يا إلهي بقدرها. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لتنقاد لنا كل الصعاب بأسرها ويدفع عنا فضلها الضر والبلاء
تضاعف أجرنا في كل تضاعف أجرنا كل وقت وساعة بفضلك تكسينا بأنوار رحمة وتصرف عنا كل هول ونقمة. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وأضحى قرير العين في كل حالة وأنوارها في سر سرية تجتلى من السوء والأسقام. يا رب فاحمنا وتدفع عنا كل شيء يضرنا وتجلب لنا خيرا كثيرا يسرنا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. فقابل إلهي بالرضا منك واكفنا صروف زماننا مكسرا ومقللا. فقابل إلهي بالرضا منك واكفنا صروف زماننا مكسرا ومقللا. لك الحمد يا الله حمدا مؤيدا. صلاتي على من جاء للخلق مرشدا وعم بدعواتي قريبا ووالدا وعم بدعواتي كل أحبابي ووالدا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وجد واعف وارحم واكف وانصر على العدا وتب واهدي واصلح كل شيء تخللا. تفيض إلهي نعمة وعطية على المصطفى المبعوث للخلق رحمة تفيض إلهي رحمة وعطية على المصطفى المبعوث للخلق رحمة صلاة وتسليما وأزكى تحية. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وصلي إلهي بكرة وعشية على المصطفى ما حن رعد وجلجلا بعد نجوم في السماء وقطرة تصلي عليه كل وقت ولحظة وفي كل أسبوع وشهر وجمعة. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وصلي إلهي كل وقت وساعة على المجتبى أزكى سلاما وأكملا. وسلم إلهي كل وقت وساعة على المجتبى أزكى سلاما وأكملا. كذا الأنبياء الأصفياء وبعدهم فآلهم والصحب لست أعدهم. فأنت إله العالمين تعدهم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت.
سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نسألك ونتوسل إليك بأسمائك الحسنى كلها جملة، وباسم حوال تعدادها جملة، وباسمك المانح امنحنا سر أسرارها جملة، حتى تنقاد لنا الصعب وتنكشف لنا من بديع أنواره الحجاب، وتفتح لنا الأبواب وتسبب لنا الأسباب. يا من بيده مقاليد السماوات والأرض وملكوت كل شيء وإليه يرجع الأمر كله، اللهم افتح لنا حكمتك وانشر لنا رحمتك وألبسنا لباس عفوك وعافيتك، يا فتاح يا عليم، يا فتاح يا عليم، يا فتاح يا عليم. افتح لنا باب رحمتك، افتح لنا باب مغفرتك، افتح لنا باب قربك، افتح لنا باب نصرك، افتح لنا باب الإجابة يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اليوم كلها مناجاتها إلى من يؤذن المغرب، إلى ومغرب بأذان أشكيسي مناجات حلان حلان بيتين تخزوم يأخذ أشخق زالي تقنان. الله يتقبل لنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غوثاه، الله يا السر يا غوثاه، الله يا الله يا الله، يا عالم السر يا غوثاه. ندعوك مضطرنين بالصفات، بمظهر الأسماء بسر الذات، الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غوثاه. هب لي وأتباعي وكل طالب نيل المنى ويسر المطالب، واسبل الستر على الجميع وحفنا بحسنك المنيع. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غوثاه. واشفنا من كل داء فينا، وعافنا يا رب واحمينا، ويسر الكسب من الحلال، ونجنا من ذلة السؤال. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غوثاه. وطهر القلب من الأغيار، وصفه من درن الأكدار، واحفظ لنا السر مع الجنان، واحفظ لنا السر مع الجنان، من فتنة الأهواء والشيطان. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غوثاه. وخلص النفس من الدواعي، واسلك بها سبيل خير داعي،
ومنك فأكرمنا بعلم أزلي وعمل إلى القضاء الأجلي. الله يا الله يا الله يا ملجا القاصد يا غوثاه، وسهل الإخلاص في الأعمال وسائر الأقوال والأفعال، ولاتباع المصطفى وفقنا ومن حمي حبه فارزقنا. الله يا الله يا الله يا عالم السر يا غوثاه، وزين الظاهر والبواطن بكل علم ظاهر وباطن. الله يا الله يا الله يا من جاء الملهوف يا غوثاه، وكف كف الظالمين عنا ولسواك رب لا تكلنا، ونجنا من كيد كل حاسد وشامت معنف معاند. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه، واجعل لنا من كل ضيق مخرجا وكل هم وبلاء مخرجا، واجعل لنا من لطفك الخفي حجاب ستر شامل سني. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه، يا حي يا قيوم يا قهار، علي يا عظيم يا جبار، يا ربي واحفظنا إلى الممات من فتنة الزمان والآفات، واختم لنا يا ربي بالإيمان وخصنا بالفوز في الجنان. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه، واختم لنا واختم لنا يا ربي بالإيمان وخصنا بالفوز في الجنان. يا بر يا كريم يا وصول، يا من لنا إحسانه مبذول. الله يا الله يا الله يا عالم السر يا غوثاه، ثم الصلاة والسلام أبدا على النبي الهاشمي أحمد والآل والأصحاب والأتباع، وكل صب لحماك داعي. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه، يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا استجب لنا، يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا استجب لنا، يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا استجب لنا، يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا استجب لنا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه، يا ربي يا ربي اهدنا وارزقنا علما ولاستعماله وفقنا، والحفظ للقرآن والتأدبا به وفهما فيه والتهذبا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه، واشرح صدورنا لكل بر واملأ قلوبنا بكل سر، وتب علينا واغفر الذنوب واستر لنا بحلمك العيوب. الله يا الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه،
وزين الظاهر بالمجاهد وزين الباطن بالمشاهد وأصلح الأقوال والأعمال وبلغ المقصود والآمال. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه وسهل الأرزاق والإرفاق وسدد الإمساك والإنفاق وهب لنا منك حلالا طيبا واجعله زادا للتقى مبلغا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه ربي وأوزعنا على الإنعام شكرا يوافيه مدى الدوام واسبل الستر علينا واكفنا واسبل الستر علينا واكفنا كل بلاء ومن الضر اشفنا واسبل الستر علينا واكفنا كل بلاء ومن الضر اشفنا واسبل الستر علينا واكفنا كل بلاء ومن الضر اشفنا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه ونجنا من فجأة الأسواء جميعها وفتنة الأهواء. يا رب واحفظنا من الآفات وفتنة المحيا والممات. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه وكلنا في الدين والدنيا وفي موت وقبر وأمور الموقف وأصلح الأزواج والبنين وكل من لنا ومن يلينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه وكلنا جارا من الأهوال وصولة الزمان والرجال ومن يرمنا بأذى واجعل لنا حجبا من ستر واجعل علينا حجبا من ستر عن كل ظالم وكل شر واجعل علينا حجبا من ستر عن كل ظالم وكل شر واجعل علينا حجبا من ستر عن كل ظالم وكل شر. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه يا حي يا قيوم يا قهار يا بر يا حفيظ يا جبار يا حي يا قيوم يا قهار يا بر يا حفيظ يا جبار. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا استجب لنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا استجب لنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا استجب لنا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه بجاه الاسم الأعظم المعظم وما علمناه وما لم نعلم بجاه اسم الله بجاه الاسم الأعظم المعظم وما علمناه وما لم نعلم بجاه الاسم الأعظم المعظم وما علمناه وما لم نعلم بجلالك وكبر وكبريائك وبجلالك وكبريائك ووصفك الأعظم في علاك وبجلالك وكبريائك ووصفك الأعظم في علاك. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد
القاصد يا غوثاه وخيرة الخلق لديك أحمدا صلى عليه الله ما بدر بدا وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم من خيار المؤمنين الله يا الله يا الله يا من جاء القاصد يا غوثاه فخصنا بالفضل منك وأجب دعاءنا فورا بكل ما نحب فخصنا بالفضل منك وأجب دعاءنا فورا بكل ما نحب فخصنا بالفضل منك وأجب دعاءنا فورا بكل ما نحب الله يا الله يا الله يا من جاء القاصد يا غوثاه إنك ذو الجود وذو الإحسان والبر والطول والامتنان وإنك التواب فاقبل توبتنا وإنك الغفار فاغفر حوبتنا وإنك التواب فاقبل توبتنا وإنك الغفار فاغفر حوبنا الله يا الله يا الله يا من جاء القاصد يا غوثاه ولا تخيب ظننا الجميلا وأولنا نوالك الجزيلا ولا تخيب ظننا الجميلا وأولنا نوالك الجزيلا ولا تخيب ظننا الجميلا وأولنا نوالك الجزيلا واغفر لمن ولدنا والولدا ولشيوخنا وكل مقتدى الله يا الله يا الله يا من جاء القاصد يا غوثاه وصل يا ربي وسلم أبدا على النبي الهاشمي أحمد وصل يا ربي وسلم أبدا على النبي الهاشمي أحمد وصل يا ربي وسلم أبدا على النبي الهاشمي أحمد نور الوجود صفوة الإله من جملة الكون العظيم الجاه نور الوجوه صفوة الإله من جملة الكون العظيم الجاه نور الوجود صفوة الإله من جملة الكون العظيم الجاه وآله وصحبه الهداة والتابعين السادات التقاة الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إلهي يا من ذكرك شرف للذاكرين يا من شكرك فوز للشاكرين يا من حمدك عز للحامدين يا من طاعته نجاة للمطيعين يا من بابه مفتوح للطالبين يا من تبارك اسمه وتعالى جده يا من جل ثناؤه وتقدست أسماؤه يا من لا يدوم إلا بقاؤه يا من لا شبيه له ولا نظير يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا يا من جعل لكل شيء قدرا يا من لا يشرك في حكمه أحدا يا من هو لمن دعاه مجيب يا من هو لمن رجاه كريم يا من هو على من عصاه حليم يا من هو في عظمته رحيم يا من هو في حكمه عظيم يا من هو في عظمته رحيم يا من هو في إحسانه قديم أحسن إلينا بإحسانك القديم إلهي كيف أدعوك وقد عصيتك وكيف لا أدعوك وقد عرفتك مددت إليك يدا بالذنوب مملوءة
ويمينا بالرجاء مأمولة. إلهي كيف نخيب وأنت أملنا، أم كيف نهان وعليك متوكلنا؟ اللهم اجعل منتهى مطالبنا وجهك ورضاك، وأقصى مقاصدنا عفوك يوم نلقاك. اللهم يا سامع الدعوات، يا مقيل العثرات، يا قاضي الحاجات، يا كاشف الكربات، يا رافع الدرجات، يا غافر الزلات، اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم يا من على العرش استوى، يا من خلق فسوى وقدر فهدى، يا من أعطى كل شيء خلقه ثم هدى، يا من أضحك وأبكى وأمات وأحيا، يا من أسعد وأشقى وأوجد وأبلى، يا من رفع وخفض وعز وأذل، يا من أعطى ومنع ورفع ووضع، يا من شق البحار وأجرى الأنهار، يا من كور النهار على الليل والليل على النهار، يا من هدى من ضلالة وأنقض من جهالة، يا من أنار الأبصار وأحيى الضمائر والأفكار. اللهم يا الله، اللهم يا من تسبح له السماوات بنجومها وأبراجها، والأرض بسهولها وفجاجها، والبحار بأحيائها وأمواجها، والجبال بقممها وأوتادها، والأشجار بفروعها وثمارها، والسباع في ولفلواتها، والطير في وكناتها، يا من تسبح له الذرات على صغرها والمجرات على كبرها، يا من تسبح له السماوات السبع والأرضين السبع ومن فيهن، وإن من شيء إلا يسبح بحمده، يا من خلق الأرض والسماوات العلى، يا رحمانا على العرش استوى، يا من له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، يا من يعلم السر وأخفى، يا من له الأسماء الحسنى، يا من هو مع عباده يسمع ويرى، أنت البادي بالإحسان من قبل توجه العابدين، وأنت البادي بالعطاء من قبل طلب الطالبين، وإنك أنت الكريم الوهاب. اللهم في هذه الساعة، في هذا اليوم، اللهم نسألك يا رب العالمين أن ترفع عنا كل وباء وبلاء. سبحانك اللهم، يا من بابه مفتوح للراغبين وخيره مبذول للطالبين، فاهدنا هدى المهتدين، ولا تجعلنا من الغافلين، واغفر لنا يوم الدين. نسألك اللهم صبرا جميلا، وفرجا قريبا، وقولا صادقا، وأجرا عظيما. اللهم يا الله، يا لطيفا في فضائله، ورحيما في بلائه، وكريما في عطائه، تجل علينا في هذه الساعة باسمك اللطيف الرحيم الكبير الرحيم الكريم يا رب العالمين. اللهم يا فارج الهم، يا كاشف الغم، يا غافر الذنب، يا قابل التوب، يا خالق الخلق، يا صادق الوعد، يا موفيا بالعهد، يا عالم السر، يا ذا الرحمة الواسعة، يا بديع السماوات، يا راحم العبرات، يا مقيل العثرات، يا ستير العورات، يا محيي الأموات، يا منزل الآيات، يا مضاعف الحسنات، يا ماحي السيئات. نسألك اللهم يا رب البيت الحرام، ويا رب الركن والمقام، أن تفتح لنا باب رحمتك، باب مغفرتك، باب توبتك، باب عفوك. اللهم يا الله، اللهم يا الله، وها أنت عالم بأسرارنا، وها أنت عالم بالحال، وقد ما بقى للرمضان إلا أيام قليل. اللهم باب بيتك مقفل، اللهم يا الله افتح لنا باب بيتك. اللهم يا الله، إذا غلقت باب بيتك فأين يتعبد الناس؟ اللهم يا الله،
عجل بالرحمة، عجل بالفرج، اللهم يا الله محسنين
والحقنا بالصالحين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. إلهنا لو لم تهدنا للإسلام ما اهتدينا، ولو لم تطلق لساننا ما دعوناك، ولو لم تطلق لساننا بدعائك ما دعوناك، ولو لم تعرفنا حلاوة نعمائك ما عرفنا، ولو لم يتبين لنا شديد عقابك ما استجرنا. اللهم يا الله أذقنا حلاوة مناجاتك، واسلك بنا سبيل أحلى مرضاتك يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم يا نور الأنوار، يا عالم الأسرار، يا مدبر الليل والنهار، يا رحيم يا غفار، يا علام الغيوب، يا مقلب القلوب، يا ستير العيوب، يا غفار الذنوب، يا رب الأرباب، يا منزل الكتاب، يا سريع الحساب، يا من إذا دعي أجاب. اللهم يا الله هذه جمعة، اللهم يا الله هذه جمعة من شهر شعبان ما بقى لها لكي تغرب الشمس إلا دقائق، فيا رب نسألك قبل ما تغرب الشمس يوم هذا اليوم، فيا رب أن ترفع عنا البلاء، أن ترفع عنا البلاء والوباء، وأن ترد لنا وللعالم يا رب أمنها وسلامتها يا رب العالمين. يا رب ها نحن عبيدك، من لنا سواك، ارحمنا في هذا اليوم في هذه الساعة، وعجل بالفرج، عجل بالفرج بعزتك بجلالك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.